يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، رسول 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 يا وفي العهد والدمام وحميد السعي والشياب، آمين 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 يا رسول آمين آمين يا رسول الله يا عمدتنا، يا إمام الأنبياء الأمنا، خاتم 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 يا وفي خاتم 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 وفقيد المحث مفترق منه بالإفلاس والعدم، آمين رحيم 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 يا رسول رحيم يا عمدة يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، خاتم نبي خاتم خاتم نبي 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 طريق وصلاة